سميتها البلازما. هذه واحد المادة اللي كتوقف الدم. مثلا عرفتي فاش كتجرح، من بعد كتلقاها واحد شي حاجة كحلة ورمات فوق داك الجرحه قاصحه، ياك؟ عرفتوها؟ هذيك هي اللي كتحميك نتايا، هذيك هي اللي سميتها البلازما، هذيك مادة سميتها البلازما، هذيك هي اللي كتوقف الدم، كتيبس وكتبس داك الجرح، كتخلي لك الدم ديالك. كاين اللي ما عندوش، الله يستر، واحد المرض سميتو الهيموفيليا. الهيموفيليا هذه ما عندوش هاد البلازما، يعني الى جرح بسيط كيبقى غادي. علاش؟ حيت ما عندوش البلازما في الدم، خاصو يمشي للسبيطار ويعطوه هما مواد من البلازما يدقوها على الكباري ولا ثلاثة عاد يوقف. فهمي؟ بالتالي هذا شنو هو؟ شنو هو البيضة؟ اش كاين؟ منظف، منظف. هذا فيه جوج الحوايج، فيه l'alcool، الكحول اللي كينقي كيحرق، ياك؟ وفيه البلازما اللي كتكرم كتيبس هذاك الجرح دغيا باش ما يبقاش. تفاهمنا؟ دابا نقدروا نستعملوا هذه، ونقدروا نستعملوا هذه، ونقدروا نستعملوا هذه. دابا كاين شي اخطاء شائعة، كتلقى مثلا واحد كيجي كيكون مجروح كيشدو الخطا، ياك؟ كيحطوه على الجرح ويكبوا عليه بطاقي، هذا باش كيديروا عليه الفاصلة. كتشوف هاد القضية؟ ها اصلا نقدر كنطوي به الجرح، عمري كنديرو على الجرح وندير البلازما، ولا كندير واحد النوع خاص باش كنسلك هذوك الجروح ديالي. مفهومه؟ شكون ما فهمش؟ مفهوم؟ دابا غادي ديرو جوج جوج.